ورجعنا لكم مرة تانية مشاهدينا، مكملين معاكم وفقرة كلنا منتظرين الحقيقة، وبنتكلم على مباراة مصر والسنغال في الجولة الخامسة للتصفيات المؤهلة لكأس أفريقيا 2015. الحقيقة مباراة يعني بتاخد من الشارع المصري الكثير والكثير من الاهتمام، ولكن بنتمنى التوفيق والفوز دائما لمنتخبنا القومي حتى لو في بعض الصعوبات. هنتكلم كتير عن المباراه النهارده مع ضيفي وضيفكم شرفنا اكيد في الاستوديو النهارده الاستاذ عادل عطيه، الناقد الرياضي بجريده الاهالي. استاذ عادل، صباح الخير ونهارك دايما سعيد. صباح الخير. وقبل الهوا بنتكلم مباراه مصر والسنغال، ومباراه غايه في الاهميه صعبه والصعوبه طبعا، ولكن خلينا في البدايه نتكلم على المستوى العام للمنتخب المصري الان. وكنت لسه بكلم مع حضرتك قبل الهوا، المنتخب بيواجه بعض الصعوبات طبعا. لان عاوز اقول حاجه، ان في البدايه طبعا احنا حطينا نفسنا في ورطه، في مأزق كبير جدا. البدايه كانت ضربه البدايه تبقى مهمه في اي مشوار طبعا، وبتدي ثقه، بتدي دفعه. لكن للاسف المشوار البدايه كانت فيها ارتباك، فيها تخبط، فيها اخطاء كتيره جدا دفعنا ثمنها دلوقتي، وبندم كتير قوي النهارده، وحطينا نفسنا في مأزق كبير جدا. يعني اما نضيع 6 نقاط كتير يا استاذ عادل، كتير جدا كتير. ثم نقدر نتفوق على بتسوانا. بتسوانا طبعا ضعيفه جدا. النهارده ما قدامش غير تكسب ومكسب. حضرتك قلت دلوقتي عاوز اهداف، ما انا قلت لحضرتك نكسب، بس نكسب الاول، لان السنغال برضو عندها نفس الطموح ونفس الرغبه ونفس في اللي عاوزه توصل النهايات، ومنتخب كاس قوي، ومنتخب قوي، منتخب كله محترفين طب. يعني في فرنسا، في انجلترا، في اسبانيا، لا واسماء مؤثره في فرقها بتلعب حتى مش زي المحترفين عندنا. عندك ابرز محترف، عندك محمد صلاح ما بيلعبش في تشيلسي، بيعاني، ودلوقتي عاوز يمكن يروح نادي تاني او يعار في كل نادي اخر. عندك غيابات النهارده، عندك سعد سمير، عندك عبد الشافي، عندك حسني عبد ربه، وعندك عمرو جمال مهاجم مصر الاول دلوقتي. كل دي مطبات واقع فيها كابتن شوقي غريب، مشكله يا استاذ، مشكله كبيره. ففي تحدي من كل حاجه، تحدي من الاصابات، تحدي من قرايه المنافس بشكل جيد، تحدي من ان انا اقدر اخوض المباراه واستغل انصاف الفرص. انت حضرتك قلت احنا حطينا نفسنا في الموقف ده من البدايه. طبعا انت بدات اصلا اختيارات كانت خاطئه من كابتن شوقي غريب للاسف. كان عنده ثقه مثلا في بعض اللاعبين خذلوه، هو برده ما كانش بيلملم الاوراق بشكل جيد. بالظبط. كان بيتكلم كتير في الاعلام برده اكتر ما بيشتغل. دلوقتي الفتره الاخيره حس بالخطوره، حس بالخطوره الموقف، الخوف بقى يقفل على نفسه شويه. لكن بعد احنا دلوقتي في مشكله كبيره. فالنهارده عاوزه مننا عاوزه توازن في الدفاع والهجوم، عاوزه ما بقاش في عندي اجازف في الاول. لازم انا امتص شويه الفريق السنغالي، لان الفريق السنغالي برضه عنده ضغوط، يعني في اهتمام كبير جدا من هو قلقان مننا برضه، قلقان مننا لان احنا برضه اسم كبير. والان جريس في ناس برضه بتلوح عندهم في السنغال، اللي هو لو ما حققش الفوز هيبقى يخش برضه في نفق مظلم طبعا، هيبقى عنده مشكله. صحيح عنده بتسوانا سهل، بس يبقى انت ممكن تخش في توالد بقى، وما تضمنش المفاجات بتسوانا والله يا استاذ. يعني ما اتعادلت امبارح مع تونس وتونس لعبت اسوأ مباراه شفتها لتونس منذ فتره، كان سيء جدا وكان ممكن تتغلب كمان. فالعمليه مش محتاجه، كل فريق ليه خطورته وليه قوته، والمنافس لازم احترمه بشكل كبير. تمام. والسنغال بقى عندك، يعني لو نقول اسماء، كل واحد في ستوك سيتي، في وست هام، لا ده هم محترفين في نانت فرنسي. ففريق والان جريس مدير فني برضه اسم كبير، سواء كلاعب ومدير فني. انا على ذكر كتير معاهم استاذ عادل، على ذكر كلمه حضرتك ان ممكن تكون السنغال برضه قلقانه مننا كاسم المنتخب المصري. يعني معلومه وصلتني كده ان المفروض لوائح الاتحاد الافريقي بتسمح بربع ساعه متواجدين فيها اثناء مران المنتخب السنغالي، ولكن لم يسمح الجهاز الفني الموجود والجهاز الفني المعاون بوجود اي شخص متواجد في المدرجات. واعتقد كمان اعتدوا على بعض الاعلاميين اللي كانوا موجودين. المنتخب السنغالي يعني ما سمحوش لوجود اعلاميين في، على فكره ده من يعني عاوز اقول من حقهم، بس ده يديك برضه رساله اللي هم، ما ده اللي عايز اسال عليه، مضغوطين بالظبط، اللي هم برضه عندهم فيه اهتزاز شويه، يعني في بريس عليهم كتير، يعني الاهتمام برئيس الدوله عندهم
اهتمام من رئيس الوزراء، اهتمام من رئيس الاتحاد السنغالي. لا، رئيس الاتحاد جه قبلها بقى اكتر من كام يومين 3 بيشوف الاعاشه، بيحدد مركزين على الماتش ده مركزين بالتحديد. جدا، لان عارفين برضه ما انت منتخب مصر بيلعب في ارضه وفي جمهور وعارف المباراه ده لازم يكسب، ومش هيسيب المباراه بسهوله في ارضه في ملعبه. طبعا هيبقى في شراسه في المنافسه، في كفاح، في جهد مبذول، ففي قلق. ففي قلق من ناحيتين. فده كله عاوز كابتن شوقي غريب يبقى عنده، يحط تشكيل صح، يبقى يديهم أيوة. ثقه زياده. عاوز كمان زي مثلا ممكن يدي النهارده فرصه لعماد متعب. انا عايز بقى اسال حضرتك على دي، انت من خلال رؤيه حضرتك الكامله وبتقولي كابتن شوقي غريب يحط تشكيل صح، وكنت حالا حضرتك بتقولي توازنات ما بين الدفاع والهجوم. بالظبط. خليني اعرف من الاستاذ عادل، لو حط تشكيل النهارده هيحطه ازاي؟ ما هو المفروض يعني ما فيش داعي للفلسفه زي ما تفلسف في ماتش الاولاني قدام السنغال. وانت اوراقك مش متوفره قوي يا استاذ عادل. ما كان صبري رحيل وحصل مشكله، هيلعب فتحي. هيبدا من اول حراس المرمى. طبعا الشناوي، عثمان اكرامي طبعا اتعور عمل عمليه امبارح. ويكون احتياطي بتاعه احتياطي طبعا محمد صبحي. تمام. لان برضه امير برضه عنده اصابه. تمام. خارج التشكيل. فعندك فتحي، عندك نجيب، عندك علي جبر، كويس. عندك صبري رحيل. عظيم. ادي خط ده الدفاع. خط دفاع. في الوسط بقى في النني، في حسام غالي، في ابراهيم صلاح. دي برضو اوراق، هل هيبتدي بحسام غالي؟ هل هيبتدي بابراهيم صلاح؟ دي كلها على حسب رؤيته هو وجهاز اللعيب قدامه في خلال التدريبات الاخيره. بالاضافه في الاطراف بقى هيلعب محمدي. حسام غالي لعب اخر مباراتين؟ لا ما لعبش. طيب كان بعيد. طيب فدي كلها مشكله. عندك اليمين عندك محمدي هيلعب قدام فتحي، وعندك وليد السليماني يلعب قدام صبري رحيل. بالظبط. وعندك محمد صلاح يلعب تحت الفرود، ويكون متعب احتياطي. متعب احتياطي، او عنده ما فيش الاوراق محدده. متعب، عرفه السيد، خالد قمر، اي مين منهم اللي هو يبتدي بيه. فكل واحد ليه حسابات. متعب عنده الخبرات بس ما عندوش اللياقه البدنيه جاهزه ولا الذهنيه، بيحاول يساعدها. خالد قمر عنده سوء توفيق. عرفه السيد الخبره الدوليه مش متوفره، مش موجوده، لكن هو فايتر وهداف. فدي كلها عوامل قوه وضعف يا استاذ عادل. فدي كلها هتتوقف يا حضرتك على الاصرار والطموح بتاع اللعيب. لازم انا متعب، جات لي فرصه، انا بعيد عن المنتخب بقالي 3 سنين، اثبت ذاتي، اثبت وجودي، امسك فيها بقى، امسك فيها، اتشبث فيها، احرز من انصاف الفرص، حتى ادي ثقه للاعبين ولشوقي غريب وليا انا، وارجع اسمي تاني للمنتخب. دي كلها اهداف في مخيله كل لاعب. استاذ عادل انت بتكلمني على تشكيل متعب. بتكلمني على تشكيل امثل، ولكن بما انك اتكلمت بقى على عماد متعب واتكلمت على خط الظهر وخط الوسط والاخره، خلينا نتكلم على نقاط القوه والضعف اللي شايفها الاستاذ عادل في المنتخب المصري اللي موجود دلوقتي. يعني خلينا نتكلم بامان. عناصر القوه، يعني انا هقول انت ضحكت على فكره يعني. هو في غيابات مؤثره، يعني عندك عبد الشافي وسعد سمير، 2 في خط واحد ياثروا. يعني عندك حسني برضه عبد ربه، وعندك عمرو جمال برضه ياثروا. وعمرو جمال دلوقتي كان فايق وفايق قوي جدا. فدي كلها نقاط سلبيه. لكن الموجود يبقى فيه زي اللي عاوز اقوله، يبقى فيه حس وطني، فيه خطوره الموقف. يبدو هي الرجوله بقى اللي هتفرق. ما هي دي المشكله. احنا للاسف احنا دايما بنحط نفسنا في الموقف ده، بنعتمد على الدعوات، على الرجوله، على الاداء، على شد حيلك يا بلد، على الجمهور، على المسانده، الاعلام لكن انت بتلعب برجليك، بتفكيرك، بتنجز، بتحقق، بتلعب بارتياحيه. لا، لازم دايما بنلعب تحت ضغط. لازم احنا عندنا مشكله، لازم نستنى اقدام الاخرين. دي كلها عورات في الكره المصريه مش قادرين نتخلص منها. طب كابتن شوقي غريب لما انتظم الدوري العام يا استاذ عادل، هل ده اللي اتاح له بعد كده الرؤيه لعمليه التعديل، ولا كان كابتن شوقي غريب عشان الدوري كان شغال في وادي تاني ولا اخره؟ يعني مش عايز اقول اخطا في البدايه في عمليه اختيار اللاعبين. لما انتظم الدوري كابتن شوقي غريب شاف زي ما بيقولوا الملعب مكشوف قدامه؟ لا، هو مش شاف الملعب قدامه، هو اثبت له هو كان على خطا. الاختيارات كانت كلها خاطئه. يعني لما كان بيلعب سيدباكين في الوسط، اوكا وغزال، دول كانوا بعيد خالص، وشوقي السيد بعيد خالص عن بيلعبوا ماتش بحجم السنغال في السنغال صعب، وتونس صعب. فدول دي كلها احنا دفعنا ثمنها مش هو. زائد في حاجه ثانيه، في تصريح غريب جدا حضرتك من امبارح بيتقال
اللي هو اتحاد الكوره بيجدد طبعا بالتليفونات، مفيش اجتماعات مجلس اداره حاجه، كله عشوائيات. بجدد مجلس شوقي غريب المهمه او المسؤوليه لغايه 2018 دلوقتي تصفيات كاس العالم بالظبط، بدون دراسه، بدون قرارات فرديه عشوائيه. وهو اتحاد الكوره قاعد لغايه 2018 يا استاذ عادل؟ لا قاعد لغايه 2016. طيب ما لو التصريح الاخر غريب ازاي يملك قرار لو يدي تصريح او يدي مهله او يدي تمديد ازاي وثقه للجهاز الفني لمنتخب مصر، اللي انا ممكن وارد ان انا اخفق وممكن انا ما اوفقش النهارده، اخرج انا من ماتش السنغال او اتغلب ماتش تونس، يبقى انا خارج من تصفيات كاس الامم الافريقيه وفرضت مدرب وافرضه على الشعب المصري وعلى الشعب المصري والشعب الرياضي الكروي. طبعا ما ينفعش، دي كلها تخبطات مش في وقتها. ليه بتشتتنا؟ يعني ليه بتشتت حتى الجهاز الفني يشتت؟ انا اقول لك لا ده بديله ثقه عشان يلعب بارتياحيه، لا بالعكس. ثقه ايه؟ ثقه ايه 2018 بالظبط. فكلها حاجات الكوره بتدار، كره القدم بتدار بعشوائيه، مفيش ثوابت، مفيش دراسه، مفيش فكر. نتمنى التوفيق. للاسف احنا عايشين زي ما قلنا على شد حيلك يا بلد، رجوله، اداء، عزيمه، جهد، هو ده. لو واحد حصل فيه سوء توفيق بندفع ثمن واحده. هو احنا عندنا خطه اساسا يا استاذ عادل، معلش انا اسف، للدوري المصري ولا المنظومه الرياضيه في كره القدم ل 2018؟ لا مفيش طبعا. طيب انت عندك خطه اساسا طويله المدى ورصيده المدى، عندك لجان، عندك ناس بتشتغل، عندك لجنه الملاعب، لجنه التخطيط، لجنه التسويق، لجنه احتراف، عندك كل ده موجوده؟ مفيش. المنظومه كلها مختلفه. يعني انا مش يعني خلاص يعني لا تعليق، ولكن خلينا ندخل تاني في الاسئله واقول اكيد في نقاط قوه ساعات تقلق المدير الفني المصري كابتن شوقي غريب في المنتخب السنغالي. استاذ عادل هيقول لي ايه اللي شايفه بيتميز بيه المنتخب السنغالي ممكن يسبب قلق النهارده؟ عندهم لياقه بدنيه عاليه جدا، سرعه في التمريرات، سرعه في التحرك، عندهم وعي تكتيكي عالي جدا على اعلى مستوى، عندهم قوه هجوميه عاليه جدا، عندهم 3 لعيبه 9 و10، يعني حضرتك تذكر دول رقم 9 ورقم 10 ورقم 11 اللي هو ديوف اللي هو حاطط الهدافين فينا في السنغال، دامو نمرة 10، ومش متذكر اللعيب اللي هو ال 11 بس ده بيلعب فوت بول النمساوي. انا شفت المنتخب كله يا استاذ عادل بيلعب. ادريسا لاعب ليل فرنسي، محور في وسط الملعب بالظبط، غير عادي، بيوزع بشكل عنده قرايه جيده للملعب. هو فاضل مين؟ ما هو كده كلهم يعني ما هو المفروض يكون كابتن شوقي غريب في الفتره اللي فاتت دي يكون ذاكر كويس المنتخب السنغالي، شافهم قدامنا، شافهم قدام بوتسوانا، شافهم قدام تونس، المواقف القوه والضعف في الفريق، وقدر يعمل خطه مناسبه تواجه ليه المنتخب، اللي برضه المنتخب السنغالي هيبدا مهاجم طبيعي، مش هيبدا مدافع طبيعي. يعني شفنا منتخب السنغال لو حضرتك تابعت منتخب السنغال وتونس في تونس كان هاجم طول الوقت. انا استغربت من النتيجه اصلا يا استاذ عادل، سوء التوفيق الغير عادي جدا بهدف مباغت، تونس تكسب في الدقيقه 90. فدي كلها احنا لازم ناخد دروس من الحاجات دي. لازم كابتن شوقي غريب السنغال جايه تهاجم، جايه تكسب، فلازم وانت عاوز تكسب، فلازم يبقى في توازن، لازم اقرب من بشكل جيد، لازم يبقى عندي تركيز عالي جدا، مفيش سرحان في خط الدفاع، مفيش وقت نسرح. طب يا استاذ عادل خلينا نبعد شويه عن موضوع التشكيل بقى لان انا اتأزمت والله، انما بنتمنى وهو ده الواقع يعني بس. طيب خلينا نتكلم بقى عن راي حضرتك في استخدام بعض الاجهزه الحديثه في هذه المباراه للكشف عن الحاجات اللي ممكن تتهرب بقى داخل الاستاد زي الشماريخ والى اخره، بالتحديد اللي تم استخدامها قبل كده في مباراه السنغال او في مباراه تونس اللي كانت في استاد بوتسوانا الاخيره. بوتسوانا انا اسف بوتسوانا. يعني هل بالفعل سيتم استخدام مثل هذه الاجهزه النهارده؟ هو اصل الحكايه مش مستحمله بصراحه. الوزير الداخليه ووزير الشباب وجميع المسؤولين في اتحاد الكوره كله اكد ان في اجهزه عاليه جدا التقنيه. رئيس هيئه الاستاد صرح بكده، كل بتفتيش ذاتي هيكون تركيز شويه، لكن مش يعني الواحد بيخاف من الاختراقات. الاختراقات دي هي دي انا عايز اوصل لدي، ان لو ظهرت الشماريخ دي يا استاذ عادل بقى دي مشكله بقى عنها بقى. انت دلوقتي ما عندكش، انت في مصر ما عندكش كل حاجه 100%. ما احنا صرحنا ان في اجهزه جديده جايه هتكشف الموضوع ده عشان ما يعادش تكرارها مره ثانيه. اذا ظهرت الشماريخ النهارده انا عاوز حاجه خطيره جدا على القائمين في التفتيش، على القائمين في الامن، سواء الشركه الخاصه او من افراد الامن، ما يبقاش في اختراق منهم ذاتهم، ما فيش في. والله انا عايز اقولها بس يعني في تسيب او في ثقه شويه فيهم انه يخش بقى باعلامه وكده يروح داخل، لان اي حاجه هتحصل هتدخلنا في نفق مظلم، واحنا بنقول للجمهور جاي عشان يساند، يآزر، يشجع،
يساند بشكل قوي وفعال المنتخب المصري اللي هو فيه ورطه كبيره جدا. فدي كلها عاوزين منظر ايجابي حضاري. لكن لو خرجنا عن النص هنخش في حاجات كتيره جدا، لان داخل انت البلد برضه بيحاولوا الامن بيحاول يرجع وافضل من قبل كده بكتير جدا، لكن برضه ما زال في بعض السلبيات. وفي ماتش زي كده وتجمع كبير زي كده هتبقى مشكله كبيره. طب انا عايز بس بما ان احنا اتكلمنا على دخول الاستاد واخره، عايز اسال حضرتك على حاجه مهمه جدا. النهارده الباب الاستاد او باب الاستاد فتح الساعه 3 أيوة. والمباراه اعتقد 7 الساعه 7. طيب يعني 4 ساعات هيدخل فيهم الجمهور. اولا عدد الجمهور مش كبير قوي، ولا تعتقد حضرتك ان فتح المده الزمنيه دي المقصود بيها اعطاء فرصه لرجال الامن للتحقق من هويه اللي داخل والتاكيد والتاكد من عدم حمله لبعض الاشياء قد تصير الشغب داخل الملعب؟ هم التصريحات بيقول لك صحح لي المعلومه. لا هو بيقول لك هنشوف الرقم القومي. انا اعتقد دي صعبه جدا، صعب جدا. 20,000 ولا 25,000 ولا حتى 10,000 هفضل اشوف كل واحد البطاقه بتاعته. استحاله. التفتيش الذاتي واستخدام الاجهزه يعني هو ده المفروض يتم، ده لازم يتم. يبقى جايز المده المفتوحه دي كلها عشان هتساعد عشان تساعد على اللي يبقى عندهم وقت. يبقى عندهم وقت. احنا مشكله احنا عندنا الاستادات بره كلها مرقمه، كلها بارقام، كلها انت بتشوف مثلا دوري ابطال اوروبا، دوري اسباني، دوري انجليزي، المباراه قبلها بنص ساعه الاستاد فاضي. قبل الماتش بيبقى ب5 دقائق او 10 دقائق بالكتير قوي والله. ايوه الملعب اتملى. يعني انا عارف انا مخضوض وحضرتك بتتكلم. يعني لو حبينا ندخل ال 60,000 استاد القاهره و80,000 على كده يدخلوا الساعه 10 الصبح او قبلها بيوم بقى. طبعا. ما انت لما يكون عندك ماتش قومي كبير زي كده، ايوه، ويكون مثلا ماتش الساعه 7 الناس بتروح بتبات في الاستاد. بتبات في الاستاد. مرقم الاستاد مش مرقم بقى، مفيش مرقم. يعني ده اتصرف عليه كتير جدا وتعاد هيكلته بطريقه كبيره جدا. لكن دلوقتي بيقولوا القائمين عليه بيقولوا احنا طورنا في كاميرات جديده، في تقنيه عاليه جدا. نتمنى نشوف المردود بتاعها ايجابي النهارده. يعني سواء من يبقى في حسن تنظيم، حسن اداره المباراه، الجمهور يبقى على حسن الخلق وعلى حسن الحضاري بشكل كبير. بالظبط. نتمنى المنتخب يكسب، نتمنى الدنيا كلها تبقى حلوه. ان الشعب عنده اكتئاب شويه، الدنيا كلها متضايقه، والكره وكره القدم بشكل خاص تكون عامل اساسي وتفرح الناس بشكل كبير. نتمنى يكونوا هم من السبب في فرحه الشعب المصري النهارده. استاذ عادل، زي ما حضرتك قلت كل امنيات المنتخب القومي في مباراه السنغال اليوم، وايضا مباراه تونس القادمه. نتمنى يوم الاربعاء المصري بالظبط يعني كل التوفيق. ده فيش بعدها ب4 ايام تقريبا مباراه صعبه جدا، وقبلها مباراه اصعب. فيعني نتمنى مش عارف اقول لحضرتك ايه. نتمنى التوفيق يحالف منتخب مصر يا رب. كل الامنيات. الاستاذ عادل عطيه الناقد الرياضي بجريده اهلي، شكرا جزيلا وشكرا على يعني التفاؤل اللي موجود حتى في عينيك. لازم نتفائل. الحمد لله ان شاء الله. ان شاء الله خير باذن الله. كل الامنيات بالتوفيق لمنتخب مصر. شكرا جزيلا استاذ عادل. مشاهدينا خلصت فقرات نهارك سعيد النهارده، ويعني خير ختام هي الامنيات لمنتخبنا القومي بالفوز والسعاده واعطاء الامل ان احنا هنوصل ونحقق نتيجه كويسه ان شاء الله. ما زلنا منتظركم دايما في نهارك سعيد منذ 9 صباحا حتى 11. بشكركم كل التحيات فريق الاعداد وفريق العمل بالكامل. تحياتي ايضا على حسن المتابعه. اشوفكم دايما على خير.